سلام البنات، نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير وبخير يا احلى متتبعين. اليوم بغيت ندير معكم مريقه الكسكسو البنات. عندي هنايا الدجاج البنات، واحد نص فروج، عندي جوج كيسان الحمص بيتهم فازكين، عندي واحد جوج بصلات شلطتهم، عندي معلقه الابزار، معلقه القرفه، جوج معالق الكركم، جوج معالق السكينجبير، درت الزيت البنات ودرت الملحة، واحد معلقه السمن. ديروا العطريه البنات، راه هي اللي كتلذذ الماكلة. غنخلي ديك الدجاج يتشربنا ديك العطريه وديك البصله تذبل. هانتوما البنات ضروري متشحر. دابا غادي ندير الخضر البنات اللي كتشد الطياب، بحال الخيزو، بحال اللفت، بحال les choux، هادو اللي غادي ندير في الاول مع الحمص والدجاج. غادي نمرق البنات. مابقاش كل ساعة تزيدوا المرقه في الاول باش تخلي ديك المريقه بنينه. صافي انايا مرقت دابا هاد المرقه اللي كندير، حيت الخضرة اصلا كتطلق الماء. صافي دابا غنسد عليها البنات طيب لينا مزيان هي وديك الحمص والخضر. من بعد ما طابت لينا غنديروا الخضر اللي دغيا كطيب، ال courgette، القرعة هادي مكوره، الياقتين اللي هي القرعة الحمراء، البطاطا حلوة. وصافي غندير شوية المزاود. هنا ضروري بطيطه للدراري، ما تيبغوليش بطاطا حلوة. غندير خويط زيت البلدية ونسد عليها البنات. الخضرة غتطلق الماء، ما كنديرش الماء هنا. هانتوما البنات من بعد ما طابت شفتوا المريقه خاطره. صافي دابا غنسقي وبالصحه والراحة البنات.